السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الاخوان غادي نهضروا على واحد الفيديو جديد اللي داير جدل كبير حاليا على اشنو قالت زوجة كريستيانو رونالدو على هذا الفوز عليهم، وشنو قالت زوجة حكيمي. ثانيا فما برشا حاجات ديزيماج مزيانين برشا. باش نحكيو على زوجة أشرف حكيمي، تونسية بنت حمد. اكزاكتومون باش نحكيو على بنت بلادنا هبة زوجة أشرف حكيمي. فيديو دارت برشا بعد مباراة المغرب وتأهل نصف النهائي، قالوا انها تونسية بامتياز. قاعدين نشوف الفيديو على اف ام تي في بالنسبة للمستمعين فقط. قاعدة تعاتب فيه، تم تأويل الحركات الجسدية متاع زوجة حكيمي على اساس انها قاعدة تقول له درت التيران الكل واحتفلت مع الناس الكل وانا توا جاييني، وهو قاعد يضحك يتبع فيها. بالضبط، تونسيه بامتياز. تلوم عليه كيفاش هي الاخرى باش يحتفل معها. ريت بالله والله عندها الحق. شي عندها والله عندها الحق. والله يعطيها الصحة. بالحق كان ما يتفكريش في اللي ماما هذوما، معناها ماشي لها بعد ما وفات تروح الويش. قتلوا درت التيران الكل ومن بعديك رجعت لي بون هذايا، ونحن عندنا ليماج هكا هو البادي لانجوج نتاعها، اما ما تحسش عنده معنى اخر بالحق. تحسها منرفزه، منرفزه ظاهره. لا يا ربي يهديك اشرف، والله الله ربي يهديه. هيك منهم مره مصيف في الحمامات اشرف حكيمي، ويدور في الحمامات الكل حد مع عقله بالحق والله، لابس مريو لابس كاسكيت، يدور هو ومرته، حتى حد ما عقله ديجا هبط برشا. فما برشا تصاور هبطهم وهو في الحمامات دي يجيو برشا لتونس. هو راه مع احترامنا لشعبيتهم معناها لاعبي منتخب المغرب، ولكن توا بعد المونديال هذايا زادت بطريقه مهوله. نعرفوهم الكل، تعرفهم بالكدا بالكدا. سيرتو كامرابات ملا جوار الحقيقه، ملا جوار. خوه تعرفوا انت تتابع كوره، خوه حسره. يلا تعديوا الاخبار اللي من بعد. جورجينا منرفزه شويه على مدرب البرتغال. اكزاكتومون، جورجينا تواصل ثورتها على مدرب منتخب البرتغال. هجمت وريناها ساعة صور وهي متغشة برشا كيما العادة، على نفس السبب انه كريستيانو متواجد على البنك وما كانش تيتولير في مباراة المغرب والبرتغال. ولكن ما اكتفتش بهذية، هبطت كيما العادة كابشن على التصوير في انستغرام، نقدت فيها اختيارات المدرب وقالت ما تنجمش يكون عندك تستهين بأفضل لاعب في العالم. بالضبط، قالت انه المدرب عاود اخطا تقديره مره اخرى. الايماج تاع كريستيانو رونالدو هو خارج من المباراه، معناتها ايماج مزيانه على الاخر في الليموسيون، خلينا نقولوا، لانه لاعب كبير برشا. ما نعرفش انا، كريستيانو رونالدو تظهر لي راهي سي اون لوسون دو في عند الناس الكل. لازم تاخذها العبره اللي راهو تنجم تخدم على روحك برشا باش توصل برشا وتكون احسن واحد. اما ساعات راهو فما حاجات في الدنيا ما تنجمش تعملها وكهو، دونك تكتفي بهذا القدر. معناتها هو جوار كبير برشا، ما تنجمش تعمل كل شيء، اون بو با تو افوار في الحياة. جاه كل شيء، ربح كل شيء، كان جوار كبير برشا وللأسف في الكوب دو موند باش تقعد له نقطة سوداء في الكارير نتاعو. انت تحكي بكين، اي ساشون كو اخته تحكي في العكس اللي انا نحكي فيه. اخته قتلك ماهوش كان يا يوسف. 41 سنة هو جوهر الحياة. كي نعملوا الحسبة نتاعنا يكون الكوب دو موند الجاي كريستيانو عمره 41 سنة. هي جاوبت انديريكتومون في ستوري على انستغرام وقالت كأنها اعلنت انديريكتومون انه كريستيانو باش يكون متواجد في مونديال 2026. سورتو نحن نحكيو من اول المونديال انه المونديال هذا هو الاخير في مسيره كريستيانو. وزاد تحكي انه في الكواليس بعد طرح المغرب قال انه باش يعتزل كومبليتمون، مش جوست دوليا، ولكن شقيقة رونالدو تلمح توا بامكانيه انه يكون متواجد في مونديال 2026 بعمر 41 سنه اللي هي تعتبره جوهر الحياه. لانه كريستيانو رونالدو توا راهو قال اللي هو اخر مونديال ليه. ميسي قال راهو اخر مونديال باش نلعبوا في حياتي. كريستيانو رونالدو ما قالش، دونك علاش ليه نشوفوه 41 سنه. انا نتمنى اي 41 خاطر ماهوش الفينيش اللي تصورناه انه كريستيانو ينهي المسيره وهو يبكي حزنا مش فرحا. للاسف الحقيقه هذا ما يفسخش انه كريستيانو رونالدو ما يفسخ حتى شيء بيان سور، اما مخيبها.